الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد بعنوان الشكل المثلثي لعدد العقدي. إذا ليكن Z ينتمي إلى المجموعة C اللي هي مجموعة الأعداد العقدية، لدينا الكتابة Z يساوي R عامل كوسينوس تيتا زائد I سينوس تيتا. دونك هذه الكتابة تسمى الشكل المثلثي. دونك هذه الكتابة التالية تسمى الشكل المثلثي للعدد العقدي Z، بحيث خصنا نعرفو هاد R هذا شكون هو وهذا التيتا، بحيث R هو المعيار ديال هذاك العدد العقدي Z، و تيتا ستوافق عمدة العدد العقدي Z بترديد دو بي، وباختصار تيتا هي عمدة العدد العقدي Z. وكترميز كذلك نقدروا نعطيو واحد الترميز. هذه الكتابة اللي هي R عامل كوس تيتا زائد إي سينوس تيتا نقدروا نختصروها على الشكل الآتي كاختصار. دونك نديرو R بين معقوفة R تيتا، بمعنى بين معقوفات اش كنديرو القيمة ديال داك المعيار والقيمة ديال هذاك العمدة. نديرو واحد المثال، مثال واحد. لنحدد الشكل المثلثي للعدد العقدي Z يساوي ناقص 2 I. لنحدد الشكل المثلثي للعدد العقدي Z تساوي ناقص 2 I. دونك لدينا هذا حالة خاصة بسيط، لأن Z في الحالة هو عدد تخيلي صرف، وبالتالي يجيني من السهل أنني نحدد ليه المعيار ونحدد ليه العمدة. اللي بغا يتبع على هاد المراحل اللي درنا يحاول يرجع للفيديو السابق. دونك لدينا المعيار ديال العدد العقدي Z يساوي AI أنا هو ناقص 2 سالب، دونك نردو موجب، بمعنى ندير هنا 2، والعمدة ديال العدد العقدي Z سيوافق ناقص بي على 2 بترديد دو بي. حاولوا نرجعوا للفيديو السابق باش تفهموا هاد العمدة كيفاش عطات لي هاد القيمة اللي هي ناقص بي على جوج. وبالتالي الشكل المثلثي للعدد Z هو Z يساوي، دابا ولينا كنعرفو داك المعيار اللي هو R، ولينا كنعرفو العمدة. دابا هاد الارغيومون ديال Z هو داك التيتا في القاعدة. إذا شكون هو الشكل المثلثي؟ غنعوض يلاه R غنعوضها بالقيمة ديالها اللي هي جوج. دونك 2 عامل دائما كوسينوس تيتا هنا هي العمدة هي ناقص بي على جوج. نمشي دائما مع الكتابة اللي عطيت لكم، زائد إي عاد سينوس داك التيتا عاوتاني اللي هو ناقص بي على 2. صافي. دابا هاد الكتابة هي الشكل المثلثي. إلا باغي نزيد مثلا نزيد في الأخير ونقول ليه بين معقوفات 2 ناقص بي على 2، بمعنى المعيار ثم العمدة. مثال 2. لنحدد الشكل المثلثي للعدد العقدي Z يساوي، دونك دائما كنحاولوا نعطيو شكل جبري ونديرو يعني كنمروا من الشكل الجبري الى الشكل المثلثي. المثال الاول جانا بسيط لانه تتكون عدد تخيلي صرف،
كيجينا بسيط اننا نحددوا ليه المعيار والعمده، وبالتالي كنعطي بطريقه مباشره الشكل المثلثي. الان نحاول نعطيكم عدد عقدي اللي هو ليس بعدد تخيلي صرف وليس بعدد حقيقي، بمعنى زد يساوي مثلا شي مثال 1 زائد اي. اذا اول حاجه هنا غادي نحسبوا المعيار ديال هذا العدد العقدي زد عن طريق القاعده جذر مربع، ناخذ الجزء الحقيقي نديرو ليه استثنان، زائد ناخذ الجزء التخيلي نديرو ليه استثنان كذلك. بمعنى الجزء الحقيقي هنا هو واحد، بمعنى ندير هنا واحد وكاري، زائد الجزء التخيلي هنا هو واحد كذلك، غندير واحد وكاري. دونك إلا حسبنا غنلقاو جذر مربع اثنان، وبالتالي حنا لقينا دابا داك لقينا اللي هو المعيار. بقينا دابا نحدد العمدة باش نحددوها معليش نحددها بطريقة مباشرة ياك. غنجي غنقول ليه إذا غادي نعاود ننطلق من العدد العقدي زد يساوي، نعاود نكتب التعبير ديالو الشكل الجبري يساوي، وكنديرو التعبير بهذا المعيار. القيمة ديال هذا المعيار اللي حسبناه هنا كنعملو به هنا، يعني كنديرو التعميل بالمعيار ديال العدد العقدي زد. اذا غنعمل بداك القيمه ديال المعيار اللي هي جذر اثنان، وبالتالي يبقى عندي هنا واحد على جذر مربع اثنان زائد اي هي واحد في اي، وبالتالي يبقى لي واحد على جذر اثنان اي. نكملو التبسيط هنا، غنلقى جذر مربع اثنان إلا بسطنا هاد الكتابة هادي غنلقاو جذر اثنان على اثنان زائد جذر اثنان على اثنان اي. دابا الأمور غادية مزيان، ولكن أنا فين خصني نوصل؟ خصني نوصل لهنا، نلقى كوسينوس ديال واحد تيتا زائد اي سينوس نفس التيتا. دونك أنا هاد العدد اللي عندي هنا هذا خصني نلقى الكوسينوس ديال تيتا كيعطينا جذر جوج على جوج، وكذلك هاد جذر جوج على جوج هنا نلقى كذلك سينوس تيتا كتعطينا نفس القيمة. هنا كيخصنا شوية ديال المكتسبات في الحساب المثلثي، شي حاجة بسيطة. جذر جوج على جوج الكوس ديال شحال كتعطينا جذر جوج على جوج هي بي على 4. نفس الشيء بالنسبة للسينوس ديال بي على 4 كيعطينا جذر جوج على جوج. بمعنى غادي نعوض هاد جذر جوج على جوج غادي نعوضوها بالكوسينوس ديال بي على 4 زائد اي هاد جذر جوج على جوج كذلك غنعوضوها بالسينوس ديال بي على 4، وبالتالي كنكون تحصلت على الشكل المثلثي تساوي بين معقوفات جذر مربع اثنان والعمدة هنا دابا هاد بي على 4 هو العمدة، بي على 4 هو العمدة. نمروا الآن إلى المثال 3، وهنا حاولت نجمع لكم داك التذكير الذي تحتاجوه ديال الحساب المثلثي، سواء في النسب المثلثية الاعتيادية هاد الجدول هذا كما درنا في المثال السابق فاش وصلنا لهنا. ولينا كنقولوا كوسينوس شحال كتعطينا جذر جوج على جوج، بمعنى خصني نكون ضابط النسب المثلثية الاعتيادية. كوسينوس اش كيعطينا جذر جوج على جوج، بالنسبة لي عنده مشكل يقدر يرجع للجدول هنا. كوسينوس اش كوسينوس تيتا إذا كانت كتساوي جذر جوج على جوج، إذا تيتا راه هي بي على 4، بمعنى نجي هنا جذر جوج على جوج غادي نعوضها بكوس بي على 4. نفس الشيء ديما هاد العدد اللي كيكون مع اي هو متعلق بالسينوس، دونك سينوس اش من عدد تيتا غادي تعطينا جذر جوج على جوج. غادي نجي للجدول سينوس تيتا إذا كانت كتساوي جذر جوج على جوج، إذا تيتا راه هي بي على 4. بالتالي هنا جذر جوج على جوج ماشي غنعوضها ببي على 4، وإنما غنعوضها بسينوس بي على 4. ردوا بالها فيكم ياك، هنا راه كنديرو سينوس تيتا وهنا كوس تيتا. دونك نعطيو مثال اخر يكون شويه مختلف على هذا المثال جوج. نحاول ندير شي ناقص باش نحاول نستخدموا الملحوظه رقم هذا الثانيه هذه لنحدد الشكل المثلثي. للعدد العقدي زد يساوي جذر 3 ناقص اي. دونك لدينا معيار بسيط، لدينا ديما قاعده وحده باش كنخدم. معيار ديال زد يساوي الجذر المربع ديال جذر 3 وكاري زائد
بالنسبة للجزء التخيلي هنا هو شحال هو ناقص واحد، وبالتالي غندير ناقص واحد على الكل أس اثنان وكلشي داخل الجذر. كنكمل الحساب ديالي. هي الجذر المربع، جذر 3 أكاري هي 3، هذا واحد بمعنى تعطينا جذر 4، وجذر 4 هي 2. مزيان. كما قلنا ديك الساعة إلا حسبنا المعيار اش كندير؟ كنقول ليه إذن من فين كنطلق عفاكم عندها المثال السابق حسبنا المعيار لقينا هو جذر 2، كنجي كنقول ليه إذن كنطلق من داك العدد العقدي اللي بغيت نحدد ليه الشكل المثلثي ديالو، وكنعمل كنعمل بداك القيمة اللي لقيت في المعيار. دونك هادي خطوة مهمة. إذن زد يساوي جذر 3 ناقص إي غيساوي عندي دابا التعميل بالمعيار اللي هو شحال؟ اللي هو 2. دونك غندير 2 ونحل القوس ونبدا نعمل. يلا دونك التعميل هنا ماعادش نلقاو فيه اشكال، عملت ب2 وبالتالي هنا يبقى عندي جذر 3 مقسوم على داكشي باش عمل اللي هو 2. كاينه ناقص غندير ناقص اي انا نضربها في واحد، وبالتالي غندير هنا واحد على 2 غندير اي. مزيان. الخطوه الموليه هو انني نشوف هاد العدد اللي عندي هنا، هاد العدد اللي عندي هنا كوسينوس اش نسميه تيتا. كوسينوس تيتا كتساوي جذر 3 على 2. خصنا نعرف دابا تيتا شكون هي. غنرجع للجدول اللي عندي هنا. كوسينوس اش كتعطينا جذر 3 على 2. مزيان. كوسينوس تيتا كتساوي جذر 3 على 2، اذا تيتا هي بي على 6، وبالتالي هاد جذر 3 على 2 غنعوضها بكوسينوس بي على 6. ناقص غنخليها، ياك ناقص غنخليها نجي لها من بعد. نجي عاوتاني لواحد على 2، نشوف سينوس اش كتعطينا 1 على 2. كنجي عاوتاني للجدول سينوس اش كتعطينا 1 على 2 نفس الشيء هي نيت بي على 6، وبالتالي هنا تكون كوس تيتا ناقص سينوس تيتا اي، والتيتا هنا هي بي على 6. نكمل عليها هنا. دونك تساوي 2 عامل كوس بي على 6 ناقص عفاكم ردوا البال ناقص عدد 1 على 2 غنعوضوها بالسينوس ديال بي على 6 كذلك عاد نضربو في هاد اي، سواء سبقت اي هاد السينوس ولا السينوس هاد اي كيبقى صحيح. اذا واش هنا دابا صافي ساليت؟ لا مازال، لان الشكل المثلثي بالضروره خصو يكون كيتكتب على الشكل المعيار عامل كوس تيتا زائد هاد الزائد هادي راه مهمه زائد اي سينوس تيتا. مزيان. انا عندي المعيار ها هو، عندي كوس تيتا وهنا سينوس تيتا بحال ولكن الاشكال عندي واحد ناقص. اذا هاد الناقص الا باغي نحيدو غادي نحاول نستعمل احدى الصيغ اللي عندي في هاد الملحوظه الثانيه. نسمي هادي ملحوظه واحد، هادي ملحوظه 2. مزيان. دونك اين فوا كيكون عندي ناقص كنشوف واش من حاله عندي، واش عندي الحاله الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه. اذا انا عندي ناقص كاين مع من كاين عند اي، كاين ناقص عند اي. اذا نمشيو نقلبو ناقص عند اي، هادي ناقص عند الكوس ما بغيتهاش، ناقص عند الكوس ما بغيتهاش، اذا هادي مزيانه. دونك هذا التعبير هذا هو نفس التعبير اللي عندي هنا. دونك شنو كيتقول لي القاعده هنا؟ اذا باغي نحيد هاد الناقص غادي نردها زائد، شتي غنردوها زائد بشرط هاد التيتا اللي كان عندي في الاول هنا كنردو ناقص تيتا، وبالتالي عندي هنا تساوي 2 عامل كوسينوس. دابا انا معاش نخلي بي على 6، غنردها ناقص تيتا يعني ناقص بي على 6 زائد اي سينوس ناقص بي على 6، وهنا كنكون سالف. دونك هنا هادي راه كتابه على الشكل المثلثي. دونك تساوي بين معقوفات 2 ناقص بي على 6. نمروا الآن للمثال 4 لنحدد الشكل المثلثي للعدد العقدي زد يساوي ناقص جذر 2 ناقص جذر 6 اي. دونك لدينا المرحلة الأولى نحسبو المعيار. دونك جذر مربع ناقص جذر 2 الكل أس 2 هي 2 زائد ناقص جذر 6 الكل أس 2 هي 6 تساوي جذر مربع 8. إلا بسطنا غنلقاو 2 جذر 2. إذا غنرجع للتعبير ديال الزد اللي كاين عندي اللي هو ناقص جذر 2 ناقص جذر 6
إي يساوي، وغادي نعمل الآن بالمعيار، المعيار اللي هو جوج جذر جوج. دونك جوج جذر جوج عامل، نكمل التعميل ديالي. بالنسبة للتعميل غندير ناقص جذر جوج اللي كانت عندي في الأول، وغنقسم على داكشي باش عملت. بشحال عملت بجوج جذر جوج. نكمل ناقص جذر ستة، غنعاود نقسمها على داكشي باش عملت، اللي هو جوج جذر جوج ضرب إي كتتم تساوي، نكمل التبسيط، جوج جذر اثنان، غتمشي جذر اثنان مع جذر اثنان، غنلقاو في الأخير ناقص واحد على اثنان، ناقص جذر ستة إلا فككناها، جذر ستة هي جذر ثلاثة في جذر جوج، وبالتالي تختزل لي جذر جوج ديال جذر ستة مع جذر جوج في المقام، ويبقى عندي جذر ثلاثة في الفوق على اثنان. دونك هنا جذر ستة على جوج جذر جوج، وهنا جوج جذر جوج، غتمشي هادي مع هادي، اشنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي جذر ثلاثة على اثنان مباشرة، ناقص جذر ثلاثة على اثنان إي تساوي، كما قلت لكم ديك الساعة فوقكم ما عمرك هاد ناقص هذا خليه ديال بحال ما كاين، ناقص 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 ناقص، شتي؟ دونك هاد الناقص هذا كتبتو، دابا كنتكونسونطرا مع الاعداد، هاد الاعداد الموجبه، واحد على جوج وجذر ثلاثة على جوج. دونك هاد واحد على جوج غنقلب على القوس ديال الثيتا، بحيث كوس الثيتا كتعطينا واحد على جوج، تستعمل الجدول، كوس الثيتا كتساوي واحد على جوج هي، دونك الثيتا هي بي على ثلاثة، ومن هاد واحد على جوج غادي نعوضوها بالكوس ديال بي على ثلاثة. نفس الشيء ناقص جذر ثلاثة على جوج، ديما نحاول نتأكد، ما نديرهاش مباشرة، نتأكد واش فيه هنا سينوس بي على ثلاثة تعطينا جذر ثلاثة على جوج. غنشوفو الجدول كذلك، سينوس باش تعطينا جذر ثلاثة على جوج، دونك الثيتا هي بي على ثلاثة، مزيان. دونك غندير هنا سينوس بي على ثلاثة عاد ضرب هاد إي هذا اللي عندي في الأخير هنا. الآن مازال باقي لي خطوة وحدة اللي بقات ليا، راه كيبان لي عندي نفس الثيتا، أو كيبان لي المعيار عامل، كاين واحد ناقص هما اللي مازال ما خلاوش داك الشكل المثلث يكمل. أنا كنجي الملحوظة رقم جوج، كاين ناقص عند الكوس، كاين ناقص عند السينوس، وبالتالي غنستعمل الملحوظة الثالثة هنا، ناقص عند الكوس وناقص عند السينوس، وبالتالي في الحالة هذه غنحيد ناقص كما كتشوفوا هنا، ما غاديش يبقى عندي ناقص، بشرط ان هاد الثيتا اللي كان عندي هنا غنردو بي زائد ثيتا. بون دونك كتتم وكتساوي لنا جوج جذر جوج عامل، غنحيدو ناقصات وغادي ندير كوسينوس بي زائد بي على ثلاثة، زائد كذلك إي سينوس بي زائد بي على ثلاثة. صافي كيبقى لنا نحسبوا هذيك القيمة ديال بي زائد بي على ثلاثة، إلا حسبناها غنلقاو 4 بي على ثلاثة. كاختصار غنقول في الأخير أن الشكل المثلثي هو بين معقوفات، المعيار هو جوج جذر جوج، والعمدة هي بي زائد بي على ثلاثة اللي هي 4 بي على ثلاثة.